هذا واحد من احسن الفطورات عندي اللي عاوني نقص اكثر من 20 كيلو. كنت كنعتمد عليه كوجبه اولى في الصيام المتقطع، وكان كينفعني بزاف، كيخليني شبعانه مده طويله. كناخذ جوج بيضات، تقدروا تاخذوا حتى لثلاثه، كنزيد عليهم persil مسوس، اي خضرة كتعجبكم. انا درت الفلفله لوينات وشوية ديال الزيتون خضر مقطع، تقدروا تزيدوا حتى الشامبينيون الا كان كيعجبكم. ديروا البهارات اللي كيعجبوكم، انا كندير الملحة، شوية ديال السودانية وشوية ديال الزعتر. كندير كلشي في شي moule كيدخل الفران واحد 30 دقيقة هكاك على 180 درجه حتى كتحمر مزيان. كتجي زوينة بزاف، تقدروا تاكلوها بال fourchette ولا تقسموها. بصح هذا واحد من احسن الفطورات عندي اللي عاوني نقص اكثر من 20 كيلو. كنت كنعتمد عليه كوجبه اولى في الصيام المتقطع، وكان كينفعني بزاف، كيخليني شبعانه مده طويله. كناخذ جوج بيضات، تقدروا تاخذوا حتى لثلاثه، كنزيد عليهم persil مسوس، اي خضرة كتعجبكم. انا درت الفلفله لوينات وشوية ديال الزيتون خضر مقطع، تقدروا تزيدوا حتى الشامبينيون الا كان كيعجبكم. ديروا البهارات اللي كيعجبوكم، انا كندير الملحة، شوية ديال السودانية وشوية ديال الزعتر. كندير كلشي في شي moule كيدخل الفران واحد 30 دقيقة هكاك على 180 درجه حتى كتحمر مزيان. كتجي زوينة بزاف، تقدروا تاكلوها بال fourchette ولا تقسموها. بصح.